السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله النهاردة وفي الفيديو ده فيديو قوي جدا، وتنظيفات كده عميقة من قلب. إن شاء الله تشوفوها وتتشجعي تقومي تخلصي كل اللي وراكي. مبدئيا كده ده كان الفطار بتاعي الصبح. كنت فترة في المحل باتيه وشاي. عملت لي كوباية شاي كده وباتيهاية جنبها. والحمد لله رضا. خلصت بقى المحل واللي ورايا فيه، وقمت طالعة داخلة مرة واحدة على أوضة النوم قلباها رأسا على عقب. الدولاب بتاعي بقاله فترة طويلة جدا ما تنضفش ما ترتبش. كمان جبت مفارش جديدة عشان هي يعني ايه تغير نفسيتي كده وتشجعني ان انا انضف الدولاب عشان هو بقى شبه سوق الخميس. فجبتها. انا كنت جايبة رول على بعضه ب210، وقلبت بقى الدولاب. انا كنت مروقة قبل كده شقة الأوضة دي ترويق عميق، ومطلعة ومشمسة ومظبطة كل حاجة فيها. ده منظر الدولاب بتاعي. يعني ما قلت ما خبي والنبي ما هخبيه عليكي، علشان ده يعني ايه، في ناس اللي هي بتبقى طالعة لا ده تظبط لك شوية حاجات وتسيب شوية تانيين عشان التصوير وعشان محدش يتكلم او ان انا لا مش هظهر الحقيقة. لا، هو ده دولابي، وده دولاب اي حد او اي ام معاها طفلين يعتبروا توأم ووراها شغل. وده يعني حاجة واقعية، ده في كل بيت الا من رحم ربي. بقى واحدة ولادها كبروا، يعني ايه، واحدة عارفة تنظم نفسها، واحدة حد شايل عنها عيالها، واحدة فاضية طول النهار قاعدة في البيت، مش واحدة وراها شغل وعيال. المهم ان هو الحمد لله اتروق. جبت الرول المفارش ده تقريبا كان ب210 او ب220، حاجة شبه كده الرول على بعضه، وهيكفينا فترة طويلة جدا. والمفارش ديت من اللي هي من اللي تحت ده كده، مش اللي هي المفرغة، لا ده دي وجميلة حلوة قوي ومتين. بدأت بضرفة جوزي عشان هي فيها رفين بس والدولاب بتاعه بسيط. رتبت كده الحاجات بتاعتها. عايزه اقولك ان ساعة جوزي ما هيمد ايده فيها هيقلبها برضه رأسا على عقب زي انا ما كنت قلبان من شويه. بس انا عملت، وهنا المفرش ده القديم من القديم حطيته في الارضيه كده، وحطيت الدفايات دي شارياها عشان هفرشها في العيد باذن الله في سراير ولادي. فحطيت اللي هو القديم ده، المفرش القديم ده في ارضيه الدولاب. دلوقتي انا بطلع الارفف كده، ويعني الرف ده عندي منه 3، فهقص الثلاث مفارش على قده، على نفس على نفس البتاعة دي، نفس المقاس يعني قصدي، بدل ما كل شوية هشيل الرف. يعني بدل ما كل شوية هطلع رف يعني هطلعهم ال3، لا انا طالما هما ال3 نفس المقاس هقص ال3 مفارش، وعشان ان هي يجي على قده ما يجيش ازيد او اقل. هو واحد بس اللي طلع زيادة مني، كان ابني لخفني فيه، فواحد بس هو اللي طلع اطول شوية. اهم دول ال3، وقطعتهم كلهم مرة واحدة واتفضيت. ده كان منظر الأوضة بعد لما خلاص روقت الدولاب بس. وطبعا السرير ده كان جنب الحيطة، بس انا جبتها في النص، وكان من الاول خالص في النص. بس بعدها بعد لما خلفت وكده كنت ركنته للحيطة عشان كانوا ولادي بيناموا عليه جنب الحيطة. بس بنت راسها اتطبقت وكده، فاضطريت غصب عني ان انا احطها في النص. فنقلته بقى، قلت كده كده هي في النص، فانا هنقل، فعشان انا ما يعني ايه اعرف اعدي.
ما اتحركش من على السرير، فصحيها هي وبابا، فرجعته تاني ونيمتها في النص. وده كان منظر الضرفة بتاعتي. دي الضرفة اللي في النص. الضرفة اللي هناك بقى انا مصورتهاش، هي كلها عبايات سودا وحاجاتي، فحطيتها فعلقتها على الشماعات. والضرفة اللي فوق كانت الفوط بس، فما صورتش الضرفة الأخيرة دي معاكم. هشيل بقى فرشة السرير، وهفرش طقم جديد ودفاية جديدة. هي الدفاية دي كنت فرشاها بس مصورتهاش وانا بعملها. هي الأوضة انا كنت عاملاها قبل كده ترويق عميق، فما احتجتش ان انا اشمسها تاني ولا اعملها. انا المرة الاولانية ما كنتش عاملاها، ما كنتش عملت الدولاب، فعملته معاكم النهاردة. وروقتها هي بقى كده، تنفيض ومسح وكنس وتغيير ملاية وحاجات من دي. جربت حاجات كتيرة قوي ان هي تنظف لي المرتبة، ما عرفتش، ما رضتش تتنضف. فعايزة اجيب لها كفر علشان الواقع عليها دي مية من ابني وعصاير وحاجات من دي، فكنت ان انا بنشفها وبحاول بمية وامسحها، فالمية كانت بتعلم بزيادة فيها. فما مش عارفة اعمل فيها حاجة غير ان انا ان شاء الله هجيب لها كفر. هفرش بقى الطقم الجديد ده. عايزه اقولك ان انت لما مثلا انا الاول في اول الجواز خالص، اول لما بقى ليا شقه لوحدي وبقيت يعني مسؤوله عنها وكده، مش برتاح غير اذا جبت الحاجه من اعماقها. اللي هو هي الاوضه متبهدله، بس انا مش هرتاح غير اذا جبتها من قلبها. طلعت بقى المراتب والملايات والمخدات والبطانيه والخشب وده كله في الشمس واروقها. فده كان اللي هو ما بيخليني دايما حاسه ان في كركبه، ودايما بزود على نفسي شغلانه زياده. ف يعني بقالي فتره كده من بعد لما خلفت، انا ما كانش عندي مشكله. انا كنت يعني بروق وبجيبها من قلبها وبروق وبخلص، وبتبقى شقتي متروقه ونضيفه. بس كان بياخد مني مجهود ووقت زياده، بس مش مشكله، انا كده كده فاضيه. هقولك بعمل ايه. بس فكرة المخدة اللي ناس كتير مش عارفة ان هي تعملها. وانا بعد فترة على ما يعني جت بالصدفة معايا. تلبيس وش المخدة الفايبر دي بالذات عشان بتحير. انا بلبسها شوية كده، يعني لحد ربعها كده، وبقوم رايحة قلبها زي انت ما شايفة كده، وبقوم رايحة دايسة برجلي على حتة فيها وشدها. انا الاول كنت بحتاج حد يعملها معايا او انا البسها فبتحيرني. لا، بقيت البسها لربعها، وبقوم رايحه قلبها ودايسه عليها على حته فيها كده، واقوم شدها بتقوم مشدوده معايا وفل وتمام. دي تاني حاجه بقى. لما كنت باجي دلوقتي لما بقى معايا اولاد وكده وجيت اجرب ان انا افضل ماشيه بنظام الترتيب اللي انا كنت ماشيه بيه والترويق، لقيت ان انا حالي بيقف، وممكن الحاجة ما تتروقش، وبيزيد عليا شغلانة زيادة او شغلانتين 3 زيادة، مش شغلانة واحدة. والاخر قلت لا خلاص، انا بعد كده هعمل من على الوش. هروق هي مرة واحدة ترويقة عميقة، وبعد كده من على الوش. السجادة دي انا كنت غسلاها، بتاعة المطبخ كنت غسلاها وحطيتها في بتاعة تنشف في البلكونة، ونشفت ودخلتها. بس كنت ركناها كده لحد لما اروق واخلص يعني، وبعدين اعمل هكنس بقى وبشد الشازلونج والحاجات دي. والشازلونج ده كمان انا هوديه في اوضه ولادي. المهم بقيت اعمل من على الوش طالما الاساسيات مترتبه. ولو الاساسيات مش مترتبه، يعني مثلا السجاده عايزه تتشال ويتكنس تحتها وتتمسح وكده، ماشي، انا بكنسها دلوقتي من على الوش.
علشان بس الطوارئ، علشان لو حد جالي، رغم ان انا يعني الزيارات مش قد كده، بس برضو عشان لو حصل ظروف وحد جالي. وبرضو اللي بيدخل عندي مش غريب، يعني يا مامتي يا حماتي يا اخواتي يا اخوات جوزي، المهم ان هو محدش غريب بيدخل عندي. آه، فانتي اللي هو الاولويات، انت عايزه مثلا انت شايفه ان الحاجه دي عايزه تيجي من الاعماق، ماشي، عندك وقت هاتيها من الاعماق. ما عندكيش وقت، يبقى خلاص دلوقتي هنجيبها. دلوقتي هنعمل من على الوش، رغم ان دي حاجه يعني نفسيا كده بتبقى لا في حاجه، ده لسه في لسه في حاجات عايزه تتنضف، لا. بس اللي هو ايه، بحاول اقنع نفسي ان خلاص هي نظيفه وحلوه وبنت ناس. فما تجهديش نفسك زيادة. عندك وقت تعملي الحاجة اعمليها، ما عندكيش الوقت هيجيلها وقتها وهتتعمل. صحتك، ممكن كل اللي هتسمعي اليوتيوبر اللي هتسمعيهم هيقولولك لا وبنروق وبنعمل وبنخلي، رغم ان ممكن نصهم يبقى ده كلام بس اللي هو بنزايد بيه وبنعلي بيه على بعض. لكن انا دي طريقتي. ممكن ان الحاجة هتبقى قدامي متروقة، بس انا عارفة ان هي عايزة تترتب اكتر او تتروق عميق، هروقها. بس هي دلوقتي لو حد دخل عندي ولقاها يلاقيها نظيفة بس. عندك الوقت والمجهود والصحة اللي انت تعملي بيهم، تمام اعملي. واشتغلي وربنا يعينك ويقدرك ويقويكي. ما عندكيش بس انت شايفة ان الحاجة نظيفة قدامك، خلاص هي نظيفة، تمام. عايزة بقى تنضفي، هتجيبي يعني عشان الحاجة متتبهدلش، هتجيبي من فوق لتحت، من السقف للأرضية، من بره لجوه، من الدولاب من جوه لبره. تنضفي الدولاب من جوه وتعمليه بره، المطبخ من جوه لبره. اي حاجة عشان تنظمي وقتك وترتبي حالك، هيبقى من فوق لتحت. ما انت مش هتروقي تحت مثلا، مش انت بتروقي الأوضة، مش هتكنسي الأرضية وهترجعي تزعفي السقف، تنزلي تاني العنكبوت والتراب على الأرضية والحيطان. لا، هي السقف حيطان أرضية. كده هتلاقي نفسك ان الدنيا مترتبة معاكي. والكرسي ده انا حاطاه هنا عشان البلكونة، المقبض بتاعها بايظ، فانا راكنه بيه قافله بيه الباب عشان بيدخلني ناموس وهري وش بنتي. شفت صراحه اكتر من كده؟ شفتش صراحه اكتر من كده. آم، بس فلما هترتبي وقتك، انا كده باخد الطرقه اللي قدام الاوضه برضو معايا، علشان بيبقى فيها تراب وكده. فما تتبهدلش، فما تبهدليش الاوضه. كنستها ومسحتها وفرشت السجاده، وظبطت الدنيا كده. فرتبي وقتك، رتبي اولوياتك. حضري حاجتك كلها مره واحده يعني. وانا رايحه اروق باخد معايا المقشتين والزعافه والجاروف، عشان ما افضلش رايحه جايه. لو انا نسيت اخدهم بشوف ايه اللي هيتاخد، ورايحه اجيبهم بشوف ايه اللي هيتاخد من الاوضه للمطبخ، وباخدهم وانا رايحه وانا جايه.